طبعا الأخوة الفضلاء في الله أي المفضلين في الله، أي من يعي ما معنى كلمة الله، وعندما يقدر نفسه فسيقدر الله بمقدار ما قدر نفسه، بمقياس يعيه الجميع. ومش هقول تاني إلى أن يرى. أما بعد، وهنا يتعامل الإنسان كأنه يراه، إن لم تعي أنه يراك. فأخاطب مع احترامي لإخواني في الله فصيل ينشق من نفسي، لأن وما كلكم إلا نفس واحدة. فوجدت لي نفس مترجلة بشكل آية هي أم الكتاب، عندما تتدبرها إن كانت خير أو سوء. خير الخير وصف في سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وخير السوء وصف في أبا لهب أي أبي لهب. فهذه فصيلة مورثة وبمقدار. محمدي كم من أو أبي لهب كم من، وأعطانا نواة العشار لكلاهما، الخير والسوء كلاهما في السوء. فبناء على هذا السوء وجدت سوء السوء وليس خير السوء. نفس تقول عندما رأت ما رأت من علم قائم على ألف لام ميم، مثلث كون عظيم. مش هقول لك مفتاح. ففصيلة أبي لهب الملقبة بأبا جهل، هذه الفصائل مورثة وتتكاثر، وما تأتي بآية وما نأتي بآية إلا ونأتي بأعظم منها من خلال التورث القائم على فهمك لنواة الآية المؤدية لعنصر يتشعب منه متشابهات قائمة على مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب. فبترتقي بهذه المتشابهات، بتجيك من شيء واحد 2 3 إلى أن ترتقي لأفضل شيء في المتشابهات تشكل نواة تكوين الشيء، إلى أن يروه الجميع بشكل آلة، بشكل قانون يدرس، بشكل واضح يراه الأعمى، لأن لديه عين لم يرى بها المبصرين، عين الإيمان، عين البصيرة. لو ما كانش لديه علم ونور البصيرة ما تحمل برقة عين حتى يقضيها سرمدا ويعي أنه آية هي أم الكتاب. وقال لك ليس على الأعمى ولا الأعرج ولا المريض حرج. ليه؟ لأنه كمثلث يشكل آية أم الكتاب وأخر متشابهة وغير متشابهة، وذكر اسم منهم ومنهم لم يذكر اسمه. اللي ذكر أنبياء، ومن خلال الأحاديث الصحابة، يليها الشعوب والقبائل. أي عالجبهة، كل عالجبهة، محدش فاضي جاهز للجبهة دي. والناس اللي على الجبهة دي بكل دياناتها مية تشرب بشكل نهر معلق،
يصل للجميع إلى أن يهدينا ويهديهم الله؟ حدش فكر إن محتاجين أكل؟ أعي من الله إن الكل فكر، ولكن أين الوسيلة المؤدية لما ذكرناه؟ هل يوجد؟ ما افتكرش. الكل يعي هذا الشيء، ولكن نسبة الطعام والشراب ما فعلناه بأنفسنا، وجدها تكاثر، ولكن إحنا اللي ناخد من هنا ونرمي من هنا دون قانون. فعندما أتى أخ فاضل من نفسي، لأننا بشر نواة الشر، ومن خلال هذا المقياس نقلع الشر لأنه بمقياس. فماذا يقول من الحقد والقهر التي أراه في عيني؟ أراه يقول لك أنت ماسوني. والشيخ الماسوني ما تركبش السيارة بتاعتي اللي أنا صنعتها، ما تستخدمش مسماري الأصلي واستخدم مسمارك أنت المصري، اقفل به الطبة بتاعت الزيت. أنت تعي ماذا قلت؟ هل تعي؟ هل أنت تقصد ماسوني أي أمريكي إسرائيلي صهيوني إمبريالي توسعي تشعبي بقانون الذرة النووية مثلا، ولا إيه؟ ما هم إخواتنا والكل بيتكلم على الترابيزة، مفيش المثلث ما عندوش أسرار، ويعي ما يقول وكيف وإزاي، لأنه مقياس تقيس به أبعاد، وله معادلات نسبية يعوها هم، ولذلك هم يعوا ما يقول رقم واحد. ونحن العربية التي لا تعي ما معنى اللغة العربية ولا كيفيتها رقم 2. شيل رقم 2 بقينا العالم الثالث، واللغة اللي تكاد تستنكر اللغة العربية، مع أنها خير ما أنجبت الأرض والسماوات من حمل هذا القرآن. أنجبت الورق حتى تحمل كلام الله اللي يشكل لنا قوانين مقدسة. يأتي هذا الصاخص ويقول أنت ماسوني. أيوة ماسوني، وسيد الماسونية، وما تركبش الطيارة بتاعتي، وما تستخدمش مسماري الأصلي. كفاية عليك 30 مثلث نواتز، ده انت قاتل يا أخي. امال هتعمل ايه للسالك 14 عشان تكمل 44؟ خلص بقى 14 بالمرة، ما هي مقاييس، بس هل تعي ماذا تفعل يا هذا الصاخص؟ لأنك من هذا الفصيل، أي أيها السائل، ويا من ألقيت ما ألقيت. ده وعدكم سودة، لأن نواة التكوين أساسا سودة، والمثلث سينقيكم وطهرتم أم أبيتم. ابدأ بأهلك، وقد كان واكتمل الهرم وبزق واحد، وهذا الواحد مقياس واحد وتليار، وليس تليار وواحد، لا، 1 ومليار، 1 وبليار الواحد، 1 والتليار الواحد، لأنه قد ما اتسع ودق فهو تابع للواحد. عشان تقول ماسوني يا تايه، أن تقصد ماسوني خير من يصنع، وخير من يقول، وخير من يعمل. من تقصد؟ بروجاندا عالمية ولا ناس شايفة شغلها؟ ووجب علينا ان احنا نفهم
تايه ايا كان قدره، لان التايه ما يشترطش ان كان تخين ولا رفيع، هو خلاص ربنا ذهب منه هذا العقل، ما يشترطش بقى كان طويل ولا رفيع ولا تخين ولا قصير، مقياس ذره قد ما اتسعت وضعت. فياتي هذا الضال، انت مسؤول. نعم، أقصدت هذه الماسونية القائمة على بروباغندا إعلامية، أم الماسونية اللي تعي ما تفعل وتصنع لك الشيء اللي تركبه مش يضربك؟ وجب عليه أقول اللي بتضربني ده احترم نفسك أحسن يديك على قفاك. اللي بيته من إزاز ما يحدفش بالطوب، يحترم نفسه، لأننا نفس واحدة وأخوة. وإن لم تعي ما تقول فاخشى من الله الذي أنطقنا بهذا القول الثابت رضيت أم أبيت، وإن لم تكن من التابعين فستكون من المساقين. أيا كان قدرك هذا أمر الله لأنه قانون. ولكن الشخص أي الشخص اللي بيتكلم زيك ابتلى زيك مسكين، بما أننا فرد واحد ونفس واحدة وأم واحدة، فإذا ضليت أنت أنا ما أضل، وجب علي أهديك. على ماذا تبحث؟ مال سأريك طريقه، علم سأريك طريقه، رضيت أم أبيت. شهرة هديك الجديد اللي خليك تتشهر، تاخد فخرية من خلال ما ستفعله للأمة أيا كانت ديانتها. مش جاي ضال تقول لي ماسوني يا ضال. أتعي ما معنى ماسوني بقانون الأحرف والأرقام؟ يتبع دينك دون أن يعلمك أيها التائه. وترى في أمريكا على باب دكتور أمريكي حديث نبوي: إن أردت الصحة فعليك بمثلث الثلث لطعامك، والثلث لشرابك، والثلث لنفسك. ده الماسون اللي سعادتك قاعد تتكلم عنه ومش لاقي حاجة غير الكلام، وبقيت مادة إعلامية ضالة يراها الأمم، والأمم الآن تعي. أنت من لا تعي وتتظاهر بأنك تعي، لأنك تمردت عندما وعيت. أنكرت وغشيت فزادك غشية، غشاوة. ماسوني ده مش أخوك، صنع لك سيارة، صنع لك طيارة. مخطئ اعلمه بخطأه مباشر، عين عينك، هيتقبل منك ويفهم. ليه؟ لأنه كده. امال بقول إنجليزي كده ليه؟ وصادق في ميعاده ليه؟ يا أخي، وجاي أنت عربي تقول ماسوني يا ضعل؟ ده أنت ما حصلتش الهوى اللي بتنفسه، لأنه ما بيضيعش وقته إلا عن علم. هذا شكل ماسوني أمريكي وشه أحمر ومدور، هذا جندي مصري أشعث أخضر. وعي ما تسمع أيها الضال، لأن تعي أننا بقانون فرض كفاية شعث غبرة. ما هو قبر انشق تليار، قبر 9 مليار و11 ألف كلب من 1002 سنة قبل الميلاد. يحسب بقى دلوقتي كده مع مراعاة التكاثر القائم على الديبوبة، أي الدواب المترتقة القائمة على الدوام، لأنه دائم بقانون لواح، وهناك دائم بما فعلت. أرجعني أن ألحق أهلب في سيد المهلب، لا خلاص، أصل جالك العلم وأنكرته فأنكرك.
ما لقيت احرف وارقام ومثلث، ما هم دول اهل علم، مثلثهم اللي عليه عين المثلث ده يعوا ما يفعلوا، لكن انتم بقانون انت كفايه. واسال البروباغندا الكاذبه الاعلاميه المصريه وصدقت جرائد الماسونيه التي انت تتبرأ منها وتتمنى ان تذهب اليها زحف، ويزيدك الفخر، لكن على نفسك عليت ومرضت نفسك، اللي هو المصري اللي زيك، اللي انت فاهم هو بيقول ايه وبتستنكر ما يقوله ويعلمه الغريب، اي اللي هو بتسميه غريب، وهو اهلك ومنك واخوك. واذا مخطئ اعلمه خطأ. جاي تقول لي انا انت ماسوني؟ الماسوني اللي انت بتقول عليه ده يعي قرآنك اكتر منك، علشان كده انا بعلمك، اقول لك كفاهم ضحك عليك، يملوا عليك ما تقول بعد ذلك يضحكون. يا اخي ما عندكش مقياس، يلي بلا مقياس رفعها ووضع الميزان، ان لم ترى في عنان السماء 3 أنجم يخرم عينك ايها الضال، فانظر الى مثلث الاهرموت، وعندما اتاه العلم اتقهر ومات. في الرباعي الدفع اخبط وارفص، ما فيش 6، ما ده 4 هو ابو حافر، ما فيش 2 ارفص، يبقى وكنتم ازواجا 3 6، 4 مرئي و2 لا مرئي. ماسوني يا تايه يا اللي ما انتش عارف راح، ولا انت حرقك اللي قلته لك بيني وبينك؟ عشان انت تدعي الدروشه ولا تعي عن قرآنك شيء، أن مقياسه ومقلاده ومفتاحه المثلث. إن لم ترى ما ذكرت من مثلث فانظر في نفسك. إصبعك 3 وأوصاك ب33، أنت تعي إيه هم ال33؟ اليهودية 10، المسيحية 10، المسلمة 10 حق. وقال العلماء، ما قالش المسلمين ولا المسيحيين ولا البهايم ولا الدراويش، لا، أهل العلم. تقوى الله في الأمة، وإن لم تتق ربك في الأمة أيها الضال سأسجل لك تيوب خاص ما خليكش تنام الليل نهائيا، أنت ومن شابه بقانون المتشابهات، حتى تعي الواقع بقانون أنه لواقع، قائمة على واقع من خلال ما ستفعله من مثلث علم صدقة ولد. فهم عندما حطوا المثلث ما خبوش عليك حاجة، وقال لك هذا المثلث له علم، وعلمه يشكل البصيرة، فهنجسد لك عين واحدة عليه حتى تعي أنه له عين واحدة. بعد فقدان الزوجين دول، بعد أن ينفصل، لو كنت علمت لغتك العربية تعي أنها نواة متكونة من ديانات. ترى أن الظل في ذاته واحد ثابت وضعه الله سبحانه وتعالى دكة واحدة، بداخل هذا الظل برهة عين أقام لك فيه 6 أيام. فين هم ال6؟ مفيش منهم قدامك مقياس ال4 اللي هم الدفع الرباعي اللي عمل عليه الماسوني شفط، ضغط، حريق، فرقعة بمقياس مثلث نواة الذرة 30. ما هو ده الأجنبي اللي بره اللي بتسموه غريب هو اللي رد عليا، مش انت يا تايه يا اللي ما انتش عارف عايش فين.
أنت عربي وأساس اللغة عربية. أنجبت اللغة المصرية، وهذه اللغة الوليدة من رحم أعظم ما أنزل على وجه الأرض اللغة العربية. تريك أن الواحد هو ظل دكة واحدة في برهة طاعين في 4 أيام، يوم الأرض 24 ساعة 12 عشان تعرف أول الأزواج، بعد كده القمر شهر، بعد كده الشمس عام، هذا 3 أيام، النجم جامع نجوم 1000 عام، وهذا يوم الله مما نعود. أدي 4 أيام. هذه ال4 أنجبت أبو 4 زائد 2 رفص بني حمير، ونحن من هذه المادة. أما بعد يا أستاذ يلي بتقول ماسوني، بس اوصل للعلم اللي هم وصلوا له، وبعدين يبقى تعالى تفلسف يا تايه بقانون تايهين كفاية. ترى هذا الظل رقم 1 ثابت يعمل بالدفع الذاتي، حركة دائمة أي مترتقة ودائمة في الترتق، وبناء على هذا الترتق مؤدي إلى دوام، ترتق دائم، وبناء عليه هذا الترتق الدائم نرى ظل يعمل بالدافع الذاتي. فنرى أن رقم 1 حتى تعي معنى اللغة العربية والأحرف العربية، ترى هذا الواحد هو الظل، ويشكل لنا التاريخ أي النشأ. جمع الظلال بقانون المتشابهات، ما هو زي ده زي ما العين رأت. بس انت شوف، بس انت مش شايف تحت بتتعطل في خيالك وقاعد تقول لي ده ماده سوداء ولازم احللها، ما نحلل سوا، ولا انت لازم تدخل تعمل لي حلبوك؟ ده في معادلات نسبيه، انت لو قعدت تليار سنه وواحد حتى لا تنسى هذا الواحد، انتش جايب معادله من اللي انت بتسمعها البعيد. فبلاش تمثيل زياده، علشان في النهايه ابنك اللي هيحرقك مش انا، لانك شيطان واحتكرت العلم لنفسك علشان تنشر الجهل بنسبة 90% حتى تعمل أنت يا صاحب العلم. ما هما 2 فئتان التقتا حتى نعي أن رقم 2 هي الدنيا وركعة، ونذكر في الكتاب اركعي إلى أن يعي معنى السجود. أنت عرفت الركوع الأول يديك شكل رقم 2، يبقى أدا 1 الظل، 2 الدنيا اللي هتقصف عمرك وتجيب غيرك تليار واحد في اليوم، يروح 1000 يجي 1002. ما هي بيزيد، ما هو غرسه يتكاثر. فين المال وفين الاكل وفين الشرب بقى؟ اشمعنى تكاثر في البشر بس؟ يعني دوات العشار دي مش شغالة الا في بني البشر اللي به شر وتتكاثر، يليه البأس الاسود، فيه بأس شديد تحسبه نور وهو نار، جسد ليس له خوار بل لسان لاهف ما يلهفه. فعندما تعمل حاجه اعرف الاول هتداريها فينا مصيبه تاخدك. ما احنا كلنا نفس واحده وعارفين بنعمل ايه. هاتين الفئتين التي التقتا تدينا بمتشابهات الأحرف والأرقام، الليل والنهار. فهذين الفئتين اللي ذكرنا منهم متشابهات أنجبا 2 أصدقاء بعد التكاثر. واحد راح يتعلم والتالي قال له عنك انت هفلح وانت تعلم.
راح المتعلم علشان يتعلم، الفلاح جد اجتهد، من جد وجد، ولحد الآن بتاكل من خيرات الله ثم خيره، لأنه السبب، واتبع سببا فأتبع سببا. عندما التقط هذه الفئتان، واحد راح وواحد قال له هزرع أنا وملكش دخل، بس عايزك تجيني بالنور، نور العلم. فعندما ذهب ليتعلم لم يأتي بجديد، فتعلم ما تعلمه السابقون، وبناء عليه تكاثرت الشهادات بقانون التكاثر، ما عادش في وظائف، لأن في خلل في المنظومة المخاخية مش الكونية، المنظومة البشرية، المنظومة العقلية، مبتلى بعدم تقوى الله القائمة على لا حمد. وعندما نحمد رياء، لأننا لا نعلم معنى كلمة الحمد لله. الألف صراط، اللام لم حراك كوني، أعطتك مقياسين الشمس والقمر بحسبان. مش هقول لك بقى فاللي راح يتعلم ما بقاش جديد، فتعلم حاجة فوق اللي اتعلموه الآخرين. اتعلم ازاي يدي لاخوه اللي مش بيتعلم على قفاه من غير ما يحس. يا ابني انا بعتك تتعلم، مش تيجي تديني على قفاه. لان انا من فلاحتي تعلمت قانون الفلاحه، خدت سبب ادى لاسباب كانت لي مقياس، اعي ما تفعل وارى ما تفعل، وبناء عليه تعلمت اللغة المصرية اللي تتميز بالحنكة، وليدة اللغة العربية المتميزة بالفتح والكسر والضم والإضغام. لغة قادرة على توصيل رؤية الشيء من خلال التوصيف، أي الوصف، القائم على زوجين، معادلة نسبية ومقياس له بعد. له بداية مؤدية إلى بعد لا يعلمه إلا الله، المقياس. معادلة مفتاح المقياس. فهذه اللغة العربية أنجبت اللغة المصرية القادرة على توصيف ما يراد أن يقال من خلال الفتح والكسر والضم والإضغام. القادرة على توصيف رؤية الشيء من خلال الوصف العلمي التي يتواكب مع حياتنا اليومية. عرفنا الفئتين اللي التقطا بقانون المتشابهات، اللي اتعلم واللي ما اتعلمش. اللي ما اتعلمش خد الفاس مقياس، قال لو بدأت بسن الفاس يبقى بدأت بالذرة، اما بنزل بسن الفاس كده بجنب يبقى نزل مثلث. شفتش المثلث ده طالما ما شفتش ده.